السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم نايف القحطاني. موضوعنا في حلقة اليوم في سلسلة فهم مع نايف راح تكون عن معالجة الصور. الموضوع هذا مهم جدا في الذكاء الاصطناعي، سواء كان في تطبيقات الذكاء الاصطناعي زي الكمبيوتر فيجن أو في استخداماتك الشخصية مثل تغيير فلاتر على الصور. لكن قبل ما نتكلم عن كيف ممكن نعدل في الصور هذه ونجري عليها بعض العمليات، خلونا نتكلم على كيف الصور هذه من الأساس تعرض على شاشات زي شاشة جوالك أو شاشة كمبيوترك. زي ما احنا البشر مكونين من خلايا صغيرة، الصور اللي تظهر على الشاشة مكونة من أشياء صغيرة جدا، ما هي بخلايا لكن اسمها بيكسلز. هذه البيكسلز ببساطة هي أصغر جزء من الشاشة اللي ممكن تكون لك الصور، وكل بيكسل عادة ينقسم إلى 3 أجزاء أصغر. هذه ال3 أجزاء عبارة عن 3 إضاءات لها ألوان مختلفة: الأحمر، الأخضر، والأزرق، أو بالإنجليزي ال RGB. كل إضاءة من هذه ال3 إضاءات لها 256 درجة من السطوع، ابتداء من درجة السطوع 0 اللي هي إغلاق هذه الإضاءة إلى 255 اللي هي أقصى سطوع ممكن لهذه الإضاءة. فإذا أنت عندك 3 ألوان وكل لون له 256 درجة من السطوع، فأنت تقدر تكون تقريبا 16,800,000 لون مختلف. كل هذا فقط من 3 ألوان في بيكسل واحد صغير جدا. شاشات أجهزتنا عادة ما تكون فيها الملايين من هذه البيكسلز، وأربط هذه مع المعلومة اللي ذكرتها قبل شوي إن كل بيكسل لها الاستطاعة إنه يظهر 16.8 مليون لون مختلف. فأنت ببساطة تقدر تعرض أي شيء على هذه الشاشات. الآن احنا عرفنا كيف الصور هذه تعرض على الشاشة، لكن كيف تتم معالجة هذه الصور؟ كيف تتم معالجتها بحيث نحن نقدر نغير فلتر على صورة، أو نحن نقدر نتبع وجه في فيديو، أو نحن نقدر نميز الشخص اللي يقطع الشارع من الإشارة الضوئية. الآن خلونا نشوف كيف الفلتر هذا اللي أغلبكم استخدم من قبل يغير الصور من الصور العادية إلى الصور باستخدام اللونين الأبيض والأسود. كل اللي علينا نسويه هو نحن ناخذ درجة السطوع لكل إضاءة مختلفة داخل البكسل الواحد، وناخذ معدل ال3 إضاءات هذه. بعدين راح نغير السطوع لكل إضاءة من ال3 إضاءات هذه إلى قيمة معدل هذه ال3 إضاءات. وبما أن الإضاءة الحمراء والخضراء والزرقاء راح تكون لها نفس قيمة السطوع اللي هي قيمة المعدل ل3 إضاءات هذه، فأنت راح تقلص عدد الألوان اللي ممكن تسويها في البكسل الواحد من 16.8 مليون لون إلى فقط 256 لون. طبعا ال 256 لون هذه هي فقط اللون الأبيض والأسود والدرجات اللي بين الأبيض والأسود زي الرصاصي. الآن لو أخذنا اللي طبقناه في البكسل الواحد هذا وكررناه مع كل بكسل في الصورة، كذا أنت راح تكون طبقت هذا الفلتر. فلتر ثاني ممكن تكون قد استخدمته من قبل اسمه فلتر سابيا. الفلتر هذا راح ياخذ لك الصورة وغيرها إلى فلتر زي الأحمر اللي يدل على قدم هذه الصورة. فكرة هذا الفلتر قريبة جدا من فكرة الفلتر اللي طبقناها قبل شوي اللي هو فلتر الأبيض والأسود. راح ناخذ قيمة سطوع الإضاءة الحمراء والخضراء والزرقاء ونجري عليها معادلة معينة، وراح ناخذ ناتج هذه المعادلة ونضعها في قيمة الإضاءة الجديدة. ومرة ثانية لو طبقنا الفكرة هذه على كل بكسل في الصورة، فإحنا راح يكون طبقنا فلتر سابيا. طبعا الفلترين اللي ذكرناها قبل شوي كانت كلها عبارة عن أنك تاخذ معلومة من بكسل واحد فقط، لكن فيه فلاتر أكثر تعقيدا شوي. بدل ما تاخذ لك المعلومات من البكسل الواحد، راح تاخذ لك المعلومات من البكسلات اللي حول هذا البكسل ويعطيك قيمة جديدة لهذا البكسل. خذ مثلا فلتر بلور اللي يضبب الصورة. فكرة هذا الفلتر هو أنه راح ياخذ معدل الألوان لكل بكسل مجاور لهذا البكسل. بعد ما ياخذ معدل الإضاءات ال8 بكسلز اللي مجاورة لهذا البكسل، راح يغير قيمة الألوان في هذا البكسل إلى قيمة المعدل، وراح تكون هي قيمة السطوع لهذه الإضاءات الجديدة. ونفس الشيء لو طبقنا هذه الفكرة على جميع البكسلز اللي موجودة في الصورة، راح يكون طبقنا فلتر بلور، وراح يتحول صورة من هذه إلى صورة زي كذا. طيب خلونا نبتعد من الفلاتر ونبدأ ندخل في مجال الذكاء الاصطناعي. عادة ما تحتاج في تطبيقات الذكاء الاصطناعي مثل الكمبيوتر فيجن على التعرف على الحواف في الأشياء اللي موجودة في الصورة. وفائدة فكرة الحواف هو علشان تقدر تميز الأشياء اللي موجودة في الصورة من بعض. تقدر تطبق هذه الفكرة اللي ذكرناها قبل شوي اللي اسمها الإيدج ديتكشن بفكرة قريبة جدا من فكرة الفلاتر اللي ذكرناها قبل شوي. لو أخذنا كل بكسل وحللنا قيمة الإضاءة لكل بكسل مجاورة، راح نقدر نحدد كل الحواف في هذه الصورة ونطلع بصورة زي هذه.
الطريقة هذه اسمها السوبل اوبريتور، وفكرتها هي انها تستخدم معادلة عشان تقدر تقيس التغير الحاد في الالوان، سواء كان هذا التغير عمودي او افقي. التطبيقات لمعالجة الصور كثيرة جدا. إذا استخدمت عدسات سناب شات من قبل فأنت تستخدم تطبيق لخوارزمية اسمها فيولا جونز. الخوارزمية هذه تتخصص في تحديد ملامح الوجه وتتبعه. أو في بعض تطبيقات الأمانة مثل ساهر اللي يقدر يطلع رقم اللوحة من صورة سيارة التقطها في الشارع. في تطبيقات كثيرة أخرى، وإذا أنت عندك تطبيق احنا ما ذكرناه تقدر تشاركه في التعليقات تحت. أتمنى أنكم تعلمتوا شيء جديد من فيديو اليوم. لا تنسون الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات ومتابعة حساباتنا في تويتر. كان معكم نايف القحطاني، وإلى اللقاء في فيديو آخر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.